كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم كاملين في لاشين ديالي ارزل مامز. اليوم غادي نقترح لكم واحد الاكله اللي كتعجب الوليدات الصغار. بالنسبه للوليدات اللي ما كيبغوش ياكلوا الخضار، كنقترح لكم انهم ديروهم اليوم بهذه الطريقه. هي الكفته مع الخضار كطيب في الفران. لهاد لا غوسيت كنحتاجو الكفته، المهم على حساب عدد الافراد اللي كاينين. هنايا كنحتاجو فلفله قطعتها قطع صغارين باش دغيا طيب. هنايا بطاطا مقطعه كما كتشوفوا، درت ليها نص طيبه باش ما تاخذش ليا الوقت بزاف في الفران. هنايا بصله مقطعه دوائر كذلك، رقاق. هنايا جوج مطيشات كبار مقطعين حتى هما دوائر رقاق. هنا بالنسبه للتوابل كنحتاجو التحميره، الخرقوم، البزار، الملحه، سكينجبير. هنا عندي الربيع ودرت البودغ ديال الثومه، تقدروا ديروا الثومه الاخرى. هنا عندي كونسونطري الطوماط واحد جوج معالق كبار، وبيان سور عندي هنا زيت الزيتون. بالنسبه للكفته انا ديجا درت ليها التوابل ديالها، حكيت فيها الثومه والربيع والعطريه ديالها. ودابا نبداو على بركه الله. اول حاجه شنو غادي نديرو، ناخذ الربيع والبودغ ديال الثومه ديالها، ناخذ الكونسونطري الطوماط. غادي نوجدوا واحد الشرموله اللي غادي نخلطوا فيها هاد الخضار كامله قبل ما نديروها في المول ديال الفران. نديروا العطريه كامله، نديروا الزيت، عفوا ندير واحد جوج معالق كبار ديال الزيت الزيتون، ونخلطوا هاد العناصر كامله. بحال هكا حتى كنوصلوا على واحد الشرموله وغادي ندوزو فيها الخضره ديالنا. غادي ناخذ المول ندهنوه بشويه ديال الزيت. هنا نسيت ما قلتش لكم الفرomage محكوك، غادي نخليو حتى يطيب لينا كلشي وعاد غنزيدو الفرomage وندخلوه الفران باش يذوب، ما غنديروش معاهم من الاول. كنديروا الزيت هو الاول هنا، ندهنوا المول ديالنا مزيان، ودابا غادي نبداو نديرو في الخضر. كناخذوا الشرموله ديالنا نديرو فيها البطاطا اللي قلت لكم سلقتها نص سلقه، طيبتها نص طيبه باش ما تاخذش ليا الوقت بزاف. هنا من بعد ما درنا البطاطا ديالنا كامله غندوزو بنفس الطريقه نديرو الفلفله حتى هي نديروها في هاد الشرموله، نخلطوها مزيان ونديروها فوق البطاطا. هنا ستفنا الفلفله ديالنا، غنديروا دابا البصله حتى هي نفس الطريقه. اخر حاجه دابا هي المطيشه غادي نستفوها بحال هكا، ومن بعد غادي نخوي عليها الشرموله.
هاد الطبق كيجي بنين بنين بزاف. كنتمنى انكم تجربوه وردوا عليا الخبر في لي كومونتير الا جربتوه. كيجي زوين وصحي، فيه الخضار وكفته كلشي فيه مزيان. ناخذ هذيك الشرموله ديالي ونفرقها بحال هكا. بعد غادي ناخذ الكفته ونخليها هي اخر حاجه الفوق. ندير على شكل دوائر نبسطها هكا كما كتشوفوا، ونحطها فوق الطبقه الاخيره ديال صافي. هنا من بعد ما درت الكفته ديالي في المول غندير عليها البابي الومنيوم وندخلها الفران. هنا كنشعل عليها الفوق والتحت، تقريبا ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، غير بما طابوا لينا الخضره صافي كنحيدها، حيت اصلا الكفته بالزربه كطيب. كنشعلو على درجه حراره 200 درجه. من بعد ملي غادي يطيبوا لينا الخضار والكفته وداكشي، عاد غادي نزيدو الفرomage ومن بعد عاد باش غادي نردو عاوتاني الفران باش يذوب لينا الفرماج، ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم. البنات من بعد ما درنا الفرماج فوق المول ديالنا دخلناه الفران حتى يذوب، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي لذيذ لذيذ لذيذ، كيحتاجش كاع تزيدوا فيه الماء ولا شي حاجه. كنتمنى انكم تجربوه ويعجبكم. ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين ديالي، ديروا دي لايك، بارطاجيو، و على بروشين ان شاء الله.